وصافي البنات، المهم دابا راني جمعت الدويره ساليت. هنايا شكون تيعجبها البنات الند؟ عرفتي انا راه تنحماق على هذا، عرفتي الريحة ديالو غزاله، تيكون في دوك الباكيات ديال 5 دراهم، هذا ديك اللي كتكون الميكه ديالو في l'orange، عرفتي واحد الريحة فيه خطيرة. المهم انا جمعت هنايا هذا الشيء. هنايا البنات فين قلت لكم رديت التلفازه لهاد الجهة، انا في الاول هنا كنت دايراها وحيدتها، طلعت لي في راسي وحيدتها وانا ردها لهاد الحيط الاخر اللي من هنايا، ودابا وليت رديتها البنات لحقاش الصراحة هذه هي بلاصتها. كتجي هكا الجلسة دايرة كتجي زوينة. صافي البنات هانتوما باقي غادي ناخذ واحد الطبيله صغيرة هنايا، انا دابا راه مسلكه غير بهادي، ها هي عندي كبيرة، باقي غندير واحدة اخرى ان شاء الله صغيرة تجي في البيض حتى هي. صافي المهم البنات انا راه حطيت هذا هنا كندير فيه الند. عرفتي شريت واحد المبخره ديال الضو الساعة دغيا خسرات ليا. صافي دابا كنقضي بهذا وصافي البنات هانتوما. عرفتي راه واحد الراحة ملي كتصيفطي تصيفطي ولادك للمدرسة، راجلك خدام، تي بوحديتك في الدار والدار مجموعة. ناري كتحسي بالبرجوازيه. صافي المهم هانتوما البنات راه ساليت هنايا الجميع. الصراحة بقى لي هذا مازال ما عرفت شنو غندير هنايا فوق منه، تالفه. قلت غادي نشري واحد ال pack تكون فيه المبخرات وداك الشيء، قلت هو اللي ندير هنايا وما نعرف. المهم اي حاجة انا غادي نشارك معكم بعض المشتريات خديتهم، وإلا وقت عواله الصراحة ناخذ مبخره الساعة ما ديتهاش، نسيتها مشات لي من البال ملي كنت عنده. المهم هانتوما ها هي دابا الدار. عرفتي باش كتزيدوا شي حاجة بيضة مع هذا، يلاه ولينا صبغناه، كان في ال blanc cassé ما كانش هكا بيض ناصع. عرفتي ملي كتزيدوا شي حاجة بيضة بحال كتزيد ضوا لكم الدار. هنايا البنات راه كانت عندي واحد ال commande ديال الخمرات الصغار عامرين، خمرات كبار ماشي خمرات صغار، يلاه ساليتهم. المهم ما شاركتهمش معاكم هانتوما. هادو البنات معمرين بالكفته والخضره، وهادو اللي هنايا معمرين بالطون والخضيره والزيتون الحار. ها المهم كنخدم ال commande على حسب شنو طالبه كل وحده. المهم هادو ديال واحد السيدة راني جبتهم الصباح باقيين سخانين، دايرة معايا غتجيبهم مع الظهر. على هادشي المهم دابا البنات بما تجي السيدة la commande ديالها غادي نشارك معكم بعض المشتريات اللي خديت. المهم انا البنات كنوجد هكا على حساب شي ضياف غيجيو عندي وداك الشيء. المهم داكشي زدت هكا معينات يعني هكا ديال الضيافة ولا ما عرفتش شنو كتسميوهم. المهم هانتوما البنات اول حاجة خديت هذا، ها هو هذا داير 70 درهم. هانتوما وراه اللون ديالو البنات راه ماشي ديك الصفوريه الناصعه، انا غنوريكم هادو اللي خديت الصفوريه ديالهم زوينة وغنوريكم وحدين الصفوريه ديالهم ناصعه مع تعطى. المهم خديت هذا ب 70 درهم، وخديت هادو الكبار ديالو. انا عندي الدايرين البنات، عندي الداير الكبير وال moyen والصغير ديالو. دابا قلت ناخذ هاد الطوال هادو. المهم خديت هادو ب 80 درهم الواحد، ها هما خديت جوج. هادو كيجيو البنات غزالين في الحطه، كيجيو زوينين هكا. كديري دوك الحريشات الصغار تجيوك هكا مستفين طوال، ديري هكا مثلا بسيطلات يجيوك مستفين طوال، ديري مسمنات صغار اولا مليويات بغيريرات صغار يتستفوا. المهم داكشي المهم غيجيو في الحطه زوينين، حقاش انا جربت الدايرين. دابا قلت ناخذ هادو، خديت البنات هادو هكا. سمحوا لي البنات قطعت التصوير. المهم خديت قلت لكم هادو ثلاثة هكا، انا عندي كما قلت لكم الدايرين. وخديت البنات هاد اللعيبات ها هما، الله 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 اكبر. انا خديت هادو، خديت 4 هادو البنات دايرين 160، 8 دراهم الوحدة. هادو الصراحة تيبقاو غير باش كتزوقي ديك الطبيله وصافي، هكا ديري فيهم تميرات، ديري فيهم شوية ديال اللويزات، شوية فهمتوا دوك التقيوتات، فقيقصات حارين. المهم غير باش كتلوحيهم هكا وسط الطابلو وصافي. ها هما البنات خديت هادو ب 160 الواحد. وخديت البنات هادي البنات ديال المشاور. كتشدي هكا داك soit بغيتي ديري سريبتات هكا مطروزين زوينين داكشي بعقلو زعما هكا، تطويهم هكا وتحطيهم البنات هنايا صافي، وكتهبطوا عليهم هادي كتجي دايرة يعني كيجي المنظر ديالها بحال هكا. كتحطيها مع الصينية هكا داتين، فيما يجيو عندك الضياف المهم كتحطي سريبتات وصافي. ما بغيتوش ديروا سريبتات البنات مطروزين كديروا غير داك ال papier كتقطعوه وطويوه مربع وتحطوه هنا الوسط صافي، وكتهبطوا عليه هادي هكا. هادي البنات خديتها ب 50 درهم، واش 50 درهم واش 70 درهم، بلاش نتفكر والله ما عقلت واش 50 درهم ولا 70 درهم. نسيت هادي. وخديت البنات هاد البلاطويات هادو الصراحة انا حمقوني. شوفوا البنات هادو خلاهم ليا ب 500 ريال الواحد، 25 درهم، ماشي بلاستيك هانتوما راه الومنيوم ولا ما عرف شنو هذاك، المهم ماشي بلاستيك. المهم خديت البنات هادو ب 500 ريال الوحدة، 25 درهم. خديت 3 نتوما. وخديت البنات هادي، غتقول لي واخده جوج ديال المشاور. هادي البنات عجباتني، ها نتوما هادي البنات ديال المشاور. هادي دايرة حتى هي والله ما عقلت واش 50 درهم ولا 70 درهم ولا 55 درهم، المهم في هاد الحدود ما بين 50 و 70 درهم. ها نتوما البنات كتحيدوا هذا وكتخشيو داك ال rouleau ديال المشاور هنا وكتوليو تسدوه. هادي غزال الشكل ديالها فن نتوما. واخر حاجة البنات اللي عجباتني صغيرة ومجميعه وزوينه هي هاد الفراقه هادي نتوما. هادي عقلت على الثمن ديالها 70 درهم، 1400. ها نتوما هادي هكا تتحطي فيها شوية اللويزات، شوية ديال هكا تميرات، ديري فيها كريكيعات، ديري فيها كلشي كنصغرو. المهم كتحطوا فيها البنات داكشي هكا تقيمتات فقيقصات مالحين، 3 الشكيلات هكا ضحار، هذا بالزيتون هذا فهمتوا. هذه البنات خديتها ب 70 درهم ولا 75، 70 درهم 1400 صافي. وهذا الشيء اللي كاين صافي البنات، هادشي اللي كاين. كانوا هادو هما المشتريات ديالي يعني اللي شاركت معكم اليوم، وصافي نخليكم وهانتوما معايا في الفيديو. اي حاجة درتها غادي نكملها معكم. وقبل البنات المهم قبل ما نسد، عرفتوا البنات هاد المواعن هادو اللي تيكون فيهم هاد الذهبي هذا، واحد الطريقة تديرهم باش ما كيبقاش ما كيتصدى ما تيكحل. اول حاجة هادو ما تيتصلوش نهائيا، ديما كتاخذوا داك الفراشات ديال البلاطو كتقطعوا مثلا، كتجيبوا راه كاينين الدواء. بلاتي نشوف انا الا لقيت عندي غنشوف. هادو البنات هادو راه كيتباعوا الكبار ديالهم. ها نتوما كتجيبوا دوك الكبيبرين كتخليو جوج ولا ثلاثة، ما ديروش على وحده، تخليو جوج ولا ثلاثة هما اللي كتفرشوا وسط منهم. راه كاينين الكبار كيجيو على قد هادي نيشان، كاينين اللي كبر منها. كتخليو ثلاثة د الورقات باش كتبقى البارت هذيك تبقى غليظة، وكتحطوهم كديروا فيهم التقيوتات ديالكم هكا ملي يجيو الضياف وهادي صافي. من بعد كتحيدوا داكشي، كتحيدوا هادو، كدوزوا ال lingette البنات هنايا وتنشفوه، كتلويو عليه السلوفان. هما تيبغيو يدار لهم السلوفان وما يداروش في الكوزينة. الا عندك شي بلاكار ديريهم فيه، الا كان بلاكار كيتسد. انا عندي الفوق. ما دايرش البنات البلاكار، يعني كنحط داكشي ديال التموين وداكشي تما، ما يصلحش ليا. علاش؟ حيت كيطلع داك البخار البنات ديال البوطه، راه كيتصداو وما كيبقاش حتى اللون ديالهم، ما كيبقاش كيلمع، ما كيبقاش زوين. المهم الا بغيتو تحافظوا عليهم، السلوفان وتخشيوهم في شي بلاكار اللي ما كتوصلوش هكا الحرارة ديال المطبخ، ما كيوصلوش الندى، ما كيوصلوش. ما عندكمش بلاكار، ديوهم للماريو ولا ديوهم في شي بيت الا عندكم بيت الخزين ولا، فهمتوا. انا كنديرهم لهيه مع عندي ال matériel ديال البيفي وداك الشيء، كندي هاد الشيء اللي هكا كنخاف عليه ولا ديال الضياف كنحطو تما هكا في كارطونزو. هادو البنات غندير عليهم السلوفان حيت شريتهم بلا كراطن، يعني كيتباعوا بلا كراطن.